الله أكبر. يا للصلاة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنت اجواء العيد بهاي المنطقه؟ والله ما شاء الله الاطفال يعني نلعبهم، والما عندهم هنا لا على حسابنا ما ناخذ من عنده، متونسين ما شاء الله يعني هون الاطفال. معدل بشقد يعني اللعبه بربع دينار؟ كلها على ربع؟ كلها على ربع، والما عنده على حسابنا. الما عنده؟ ما عنده ما ناخذ منه. اي نعم. الاقبال عليكم الشغل؟ والله ما شاء الله تاوس تحاغ الجو، صبحيات ما يطلعون الظهر يعني للعصر يطلعون الاطفال على البغد يعني. يصير زخم العصر. ايه العصر. ايه نعم. هو هذا المتنفس الوحيد. ايه نعم هو هذا متنزه مثل ما يقول ما شغل يعني. كل عام انت بخير. وانت بخير الجميع. نحن بأي منطقه؟ احنا بقادة سيف ثانيه. النعيمي. يا من جامع النعيمي. نشوف المكان يعني ما ملائم. والله مو ملائم. اي نفايات يعني. استاذ المفروض البلديه تطلع على هالاماكن تسوي حدائق منتزهات للعوائل تجي تقعد بيها. يعني الاطفال يلعبون ولا يلعبون بال بال بالنفايات؟ ما له وساخه وريحه طبعا. ريحه نعم. مش قويه يعني. هاي المفروض شنو تكون؟ المفروض تكون هاي كلها امراض تصير. هاي ايش تكون هي المنطقه؟ منطقه هاي. تكون منطقه سياحيه هنا منتزهات بكل مكان بكل مكان بكل مدينه اصير بها منطقه خضراء. نعم. هاي المنطقه الخضراء بها العاب للاطفال. للاطفال نعم. نحن نفتقد هذا الشيء. اما راسك جميعا. تسلم من جايب انت؟ والله جايب ابن اختي. جايب الاطفال ما؟ اي والله. هو العيد هو العيد للاطفال بس. هو العيد للاطفال، الله يحفظهم ويحفظ اطفال العراق كله. اللهم امين. ايش نشوف فرحه الاطفال يعني؟ والله فرحه. لو ناقصها شيء؟ لا طبعا ناقصها. الا ناقصها. يعني ما فرحه ما كامله، ما مثل المناطق مفتوحه منتزهات. بس على الدياد، هسه الاطفال كلها وين؟ تاخذ على الدياد، تجيب على الدياد، ماكو مكان. احنا علواء يعني مكانات اكبر واحلى بعد. ايش نشوف الاسعار يعني مناسبه يعني؟ الاسعار والله هي حسب الظروف يعني. ايش قد ساعات ربع؟ على ربع. على ربع. زين يمكن زين. لا ايش هاي ما قلت لك يعني ما الفقير. كل عام وانت بخير. انت بخير. اللي من عائده اليوم او البارحه؟ بيت عمي وبيت جيراننا وبيت خالي. ما طلعت بمكان؟ أرس اليوم طلعت. أخذتم عيدانية؟ لا خلص. شوية كثير؟ كثير كثير. جتك عيدانيات من قرايب أو بعد؟ لا ما جتك. زين هسه أنت جايين هنا شوف هاي المكان ملائم ال... لا كلها مزابل يعني كلها كلها مهدومة يعني وريحة ما طيبة. إيه. كل عام وأنت بخير. وأنت بخير.